مساء الخير مشاهدينا الكرام، مرحبا بكم مجددا على قناة البلاد في الحدث وغرفة الأخبار وغيرها من البرامج الأخرى اللي يعني تبث على قناة البلاد مرافقة لهذا الحراك وتغطية لهذا الحراك وهذا التحول التاريخي وميلاد المجتمع الجزائري مرة أخرى بعد ميلاد لحظة 54 و 62. إذا ما زلنا في أولويات الحراك، تسيير المرحلة المقبلة، خلينا نسميوها انتقالية أو غير انتقالية، المهم مرحلة مقبلة، المسائل التي ينبغي على الحراك وعلى الجزائريين تفاديها وغيرها من المسائل الأخرى اللي راح نناقشوها رفقة ضيوف نعتبرهم يعني من الوجوه البارزة في الجزائر ومن كفاءات هذا الوطن ومن ثمار المدرسة الجزائرية. إذن دون إطالة أرحب بالدكتور عبد القادر السماري، وزير سابق. مرحبا بك أستاذ. الله يسلمك سي محمد، شكرا. الله يبارك فيك. كما أسعد كذلك بالترحيب بالأستاذ والدكتور علي حالتيم. مرحبا بك أستاذ مرة ثانية في البلاد، وشكرا على الدعوة. الله يسلمك. تحية لهذه القناة المتألقة الحرفية. إن شاء الله نحن نتألق يعني بضيوفنا وبنوعية برامجنا. إذن دون إطالة دكتور عبد القادر السماري، كيف تشوف المرحلة المقبلة؟ يعني كيف يمكن يعني تسير هذه المرحلة المقبلة دستوريا ولا سياسيا ولا المزج بينهما وغير ذلك؟ بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. أولا شكرا على الاستضافة مع الأخ سيعلي في هذا الفضاء وفي هذه المرحلة بالذات. أنا أذكر معك سي محمد في جلسات ماضية كنا نتكلم ونقول هل ستنتهي المرحلة البائسة لنأتي إلى مرحلة أفضل. إن شاء الله يكون ربي استجاب. وأنا دائما نقول باللي هذا أولا فضل الله سبحانه عز وجل، ثم فضل هذا الشعب الذي استطاع أن يحيي ذاته، أو قال مات فقد كذب فهو يحيى بإذن الله دوما. احنا انتهينا من مرحلة ماضية بدأت من 22، بعضهم يؤرخ لها ل 22، بعضهم يؤرخ لها ما قبل 22 نعم. بأيام، ولكن لتنتهي قبل يومين نعم. هذه المرحلة انتهت. والمرحلة هذه امتازت بإيجابيات ربما لا داعي للرجوع للوراء كثيرا، ولكن أكبر إنجاز وهو تلاحم هذا الشعب في بوتقة واحدة، بوتقة استعادة الحق في ما بني في القانون الأساسي للدولة الجزائرية اللي هو الدستور منذ الاستقلال، لما وضعت هذه المواد الأساسية 7 و8 و9 و10 و11 و12، لأن كل هذه المواد مرتبطة ارتباطا وثيقا. لو نجي المادة 12 اللي تقول لا يسمح بأي ممارسة أو عمل يتنافى مع الخلق الإسلامي ومع مبادئ أول نوفمبر اللي هذه راهي حاجة كبيرة جدا صحيح. اللي احنا في كثير من الأحيان ننساوها. كل هذه المواد اللي بنات بعدها جت الإجراءات. الآن احنا دخلنا إلى مرحلة ثانية اللي هي مرحلة من أول أمس. نظن احنا الآن أمام أمرين، ولازم ما لازمش نكون متعصبين وريجيد. لا تكن عصيا فتكسر ولا ليا فتعسر. نظن احنا الآن الدستور الجزائري رغم ما فيه من فراغات ورغم ما فيه من أمور ربما الناس يطالبوا بها، ولكن فيه بعض المحددات التي صحيح. نستطيع أن نرجع إليها ونطبقها. ولذلك المزج بين الإجراءات الدستورية والقواعد الدستورية ثم القرار السياسي اللي يرجع في المرحلة هذه للشعب وللشعب فقط نعم. كل واحد إنما عنده صوت في هذا الشعب صحيح. كل واحد فينا مهما كان مقامه ومهما كان تاريخه ومهما كان موقعه عنده صوت في هذا الشعب اللي في هذه الدولة الجزائرية اللي راه موجود في الداخل واللي راه موجود في الخارج. ودائما نذكر باللي ما كانش جزائري أهم من جزائري آخر نعم. ربما واحد غوات نفسه وقع في المحظور، وربما واحد كان أكثر حرصا أيضا فربما وقع في الألم والتجديد. إذن احنا الآن كيف نزوج بين الأمرين؟ عندنا المادة 102 اللي قال لي واحد، قال لي قبل لا يوصل رمضان ختمت الدستور 3 مرات نعم. لأنه مهتم ومهموم نعم. فإذا عندنا هذه المادة
وبما سال فيها من حبر، وما خرجت فيها من كلمات، وما كتب فيها من أوراق. وعندنا المواد المرجعية الأساسية اللي هي 7 و8، وثم التي تأتي بعدها. الآن وش بقى الآن؟ بقى الآن الصيغتين، الصيغة من 2، إما نطبقوا المادة 102 ولا هنا نقولها هو بكل وضوح طبق المادة 2 وش يحوس الشعب الحركة. احنا خرجنا وتلاقينا مع ناس والحمد لله، يعني احنا وعائلتنا. وش يقول لك؟ يقول لك يا خويا كاين وجوه من العصابة إما أنها سكتت إما أنها زورت أو أنها سرقت. نعم. لا نريد رؤيتهم. سيدنا صلى الله عليه وسلم وش قال الحبشي هذاك اللي قاتل حمزة، وش قال له؟ قال له اغرب عن وجهي لا أراك. قاتل حمزة وأسلم والإسلام يجب ما قبله. قال له خطيني، روح خطيني. نعم. ولكن إجرائيا كيف؟ إجرائيا أنا نقول لك بالبساطة المطلقة نقدر نطبقها. سي بن صالح يدير جمعية لقاء مجلس الأمة ويستقيل. نعم. بالبساطة المطلقة. سي بالعيز يدير لقاء ويقدم استقالته ويروح. نعم. وراه جزائري والأمور الأخرى تأتي حاجة أخرى. نعم. بعد ما يندار هذا الإجراء البسيط، نسيت الباء الثالثة. هاني جاي الباء الثالثة. لما يندار هذا الإجراء، أي هذين الإجراءين، نعم، المجلس الأمة ينتخب، وكاينين رجال طيبين بدون ما نولي وننبشوا في كل شيء. وهذا الكلام راني نقوله كلام عبد القادر السماري لا يلزم أحدا. طبعا. لما يندار هذا الإجراء يلتقي مجلس الأمة ينتخب. عندنا رجال طيبين، هو يجي لمدة 45 يوم، وربما يكون من المعينين، وكاينين عندنا رجال، كاينين، ونقول باللي كاينين رجال ولا أدخل في الشخصنة. نعم. لما يجي هذا الرئيس عندنا واحد الفراغ دستوري يديروا سي بدوي. وش يدير؟ يستقيل سي بدوي، تستقيل حكومته من هذه المرحلة، لأنه الناس رافضينها، ولا أريد أن أدخل في الأسماء. اسمح لي، يستقيل سي بدوي. كي يستقيل سي بدوي؟ هو عندنا فراغ، لأن رئيس مجلس الأمة اللي يولي رئيس الدولة بالنيابة، نعم، ليس له الحق في حل الحكومة. نعم. ولكن إذا فرغت ولات ما كانش حكومة، وش يحدث؟ يولي يعين حكومة. كيفاش يعاون؟ بهذا الفراغ، بهذا الفراغ اللي موجود. نعم. تستقيل الحكومة كلها، يبدأ في مشاورات مع الناس، مع الكفاءات، مع الرموز، والحراك متواجد، ويستطيع يقعد 2-3 ما يشغالي على الجزائر ما يرقدهمش. واذا كان غلط ما كاش مشكل، كان الحراك يصوبه. وهذه اللي حابك نرجعوا لها، ما هي ماذا يجب ان يكون خلال هذه المرحله. هذا كلام اخر. فاذا انا هذه نظرتي، هذا اجراء الاول. كاين اجراء ثاني اللي طرحوه ناس اخرين، ولا باس ان نزوج بينهما، وان شاء الله الجزائر تقدم على خير، لنطمئن كل ابنائنا في ان الجزائر مقدمه على خير باذن الله. ان شاء الله. ان شاء الله. استاذ علي حليتي، رايك يعني كيف في هذه المرحله؟ نفس السؤال يعني انا رايي أولا أذكر المشاهدين أن الجزائر ليست دولة هاملة، ليست دولة لاقطة. نحن عندنا عشرات القرون من التاريخ. نعم. نحن لا يمكن أن نعيش في فراغ، لا دستوري ولا سياسي ولا غيره. نحن أمة عريقة جدا. نعم. نحن من أعرق الأمم. نعم. أول إنسان عاش في هذه الأرض أطلانثوروبوس موريتانيكوس عنده 1.5 مليون عام. نعم. أول رواية كتبت في الجزائر رواية الحمار الذهبي، قالش الآخر الشيخ صاحب الجاحظية طاهر والطار ربي يرحمه. الرواية هذه عندها 100,000 من السنين. نعم. لسنا أمة لاقطة. صحيح. الإنجليز ما عندهمش دستور مكتوب. نعم. الإنجليز ليس لهم دستور مكتوب. عندهم بعض الوثائق هنا وهناك، وعندهم السابقة الدستورية، وأهم من الوثائق عندهم أعراف غير مكتوبة. نعم.
نعم. هذه الأعراف يرجعون إليها في قراراتهم. من الأعراف غير مكتوبة أنه أي وزير يسائله مجلس العموم يقدم استقالته إذا لم يقنع مجلس العموم. نعم. من القرارات الغير مكتوبة أن الملكة لا تحضر اجتماعات مجلس العموم، مجلس الوزراء. فيعني احنا عندنا ماذا حصل؟ الذي حصل أنه بعد الاستقلال جاءت الشرعية الثورية بطبيعة الحال، واستولى الجيش على السلطة فيما يسمى يعني في نظرية لاسوال لوغراسيون ستيت، الدولة الثكنة، بحيث تلاحم الجيش مع الدولة. وكان المواطنون يفهمون أنهم لا يجوز لهم أن يعترضوا، لأن الاعتراض هو اعتراض على وجود هذه الجمهورية الفتية. نعم. الاعتراض كان مفهوم في ذلك الوقت أنه خدمة للاستعمار وللإمبريالية. نعم. وتذكر معي أجواء الحرب الباردة التي كانت عايشة في ذلك الوقت. ثم جاءت أحداث 88 لتحدث ذلك الانكسار، بأنه خلاص هذه الجمهورية الثورية التي باسمها أسس للديكتاتورية ولقمع الأصوات ولكذا ولكذا انتهت، فأسس لدستور جديد يكرس الحريات. نعم. الآن بعد 20 أو 30 سنة من الدوس على الدستور، ونستطيع ذوك نديروا حصة فيها 7 سوايع على انتهاكات الدستور. نعم. الكثيرة جدا روحا وموادا وكذا، ويكفيك أنه منذ 20 سنة الدستور تعرض ل5 تعديلات، منها 3 تعديلات جوهرية، حتى أصبح المواطنون يقولوا هذه مسود الدستور، ستين برويون، سي باز اون كونستيتيسيون، كراس محاولة سماوية يعني خلاص. نعم. يعطيك الصحة. إذن الآن ما معنى أن نتكلم عن المادة 7؟ هي في حقيقة الأمر بعض المثقفين يقولوا هذه المادة غير إجرائية، وهذه فلسفة سياسية، وهذه روح الدستور فقط. نعم. ويستطيع أن يعبث بها أي إنسان كما شاء. والدليل على ذلك أنه منذ الاستقلال والناس يشرعون باسم الشعب ضد الشعب. نعم. ويشرعون باسم الجمهورية ضد الدولة وضد الوطن وضد كذا. ما معنى هذه المادة 7؟ إدانة لكل ما سبق. هذه المادة 7 لما تكلم عليها الشعب تكلم يعني أنكم أنتم لستم في مستوى الدستور ولستم في مستوى الدولة، وكنتم تعيشون في الشرعية الزائفة. نعم. والوطنية الزائفة والتدين الزائف والدستورية الزائفة. الحلول بالمئات، الحلول بالعشرات، بشرط أن تتحول البوصلة. هذا هو المشكل. كيف؟ البوصلة الآن هي للدولة العميقة. هو راح الرئيس ولكن كل رجال الرئيس بقاو، كل رجاله بقاو يعني. نعم. في رواية لو جنرال دي روا، وهي رواية يعني إنجليزية، يقول له حتى ولو سقط الملك، في معنى كلامه حتى ولو سقط الملك فقد ترك لنا خطا للسير ينبغي أن نلتزم به. إذن احنا رانا ما عندناش الآن دولة عميقة، عندنا الدول العميقة. بمعنى أستاذ تشوف بأنه لازم تتواصل عملية التطهير هذه بين مزدوجتين، حتى يعني ما لا تفهم عني ربما بالدعوة إلى الانتقام ولا الدعوة إلى المحاسبة. أهم ما في الأمر هو أن تتحول البوصلة. شوف في علم النفس السياسي، وأنا عندي كتاب سوف يخرج يعني في الأشهر القادمة في علم النفس السياسي. الشعب هذا في المستوى النفسي يعني أبهر كل الناس، أبهر نفسه. نعم. لماذا؟ لأنه في الوقت اللي كانت الثورات في الماضي ثورات راديكالية. نعم. الثورة الفرنسية قالت لك أشنقوا آخر ملك بأمعاء آخر قسيس. نعم. الثورة الأمريكية كانت قاسية جدا. نعم. ومئات الآلاف من القتلى. نعم. الثورة الإنجليزية سبقها مئات الآلاف من القتلى. واسأل الإيرلنديين البولشوفية 10 ملايين. نعم. ماو تسي تونغ أكثر من 60 مليون. الثورة الجزائرية الآن هي اللي راهي أسست للنصف طريق في المنتصف. نعم. قالت للناس يا أخي ما نحسبكمش، خذوا الملايير، أنتم اغتنيتم بالوطن ونحن فقراء نريد أن نشتريها. الراشا تاع الوطن هذا المنهار. وهذه في حد ذاتها هي عملية إنقاذ كذلك للعصبة الحاكمة اللي تكلم عليها قائد الأركان. نعم. لماذا؟ لأن كنا مقبلين في 2020 على إفلاس الخزينة. نعم. 50 مليار دولار طبعت نقود في الهباء. نعم. كنا مقبلين. أصبحت أكثر من 70% من ميزانية التسيير
ماشي التجهيز. نعم. التجهيز معليش جيب اموال البترول وجهز كما شئت ما فيش مشكل. نعم. ولكن ميزانيه التسيير تسيرها باموال البترول معناتها اذا راح البترول انت امام دوله منهاره. اذا حين مداخيل البترول يولي الناتج القومي الخام الجزائري كما تاع بوركينا فاسو. نعم. الان استاذ اجرائيا باش من اعطيني مقترحك. اجرائيا سهل خلاص. روح الحراك تقول إن كل الذين كانوا في العهد السابق لازم يروح. إيزنهاور لما دار الإدارة الجديدة جاب رجال الإدارة الجديدة. نعم. عبد الناصر لما دار الإصلاح الزراعي رجال الإصلاح الزراعي. احنا عندنا أدبيا في التقاليد الأوروبية العريقة لما يجي نظام جديد كل الناس الذين كانوا مساهمين في القدم يضعون استقالاتهم تحت تصرف الحكم الجديد. نعم. نحن الآن الشعب روح الحراك تقول إن كل هؤلاء الذين ساهموا في الفساد من قريب أو من بعيد ينبغي أن يرحلوا دون محاسبة كما قال الأستاذ. على بال نيلسون مانديلا كان رجلا حكيما ولذلك ينال رضا الغرب ورضا الغرب الذي كان وراء الأبارتايد يعني ورضا الأغلبية السوداء. لماذا؟ لأنه اتفاق عملي مع نظام الأبارتايد. نعم. قال الماضي لكم يعني لن نحاسبكم سوف نترك لكم كل أموركم والمستقبل للأغلبية السوداء. ولكن المشاهد ربما يقول لك يا أستاذ لا أنا ما نسمحش ونحاسب والأموال التي يمكن أن استرجعها وإذا كان ما قدرتش نسترجعها في الجزائر راح نرفع دعاوى قضائية في الغرب على لي بيان مالاكي هذوما وغيرها ونحرك وكذا حتى الدولة الجزائرية تسترجع أموالها بآخر من اللين إذا أمكن. شوف يعني احنا قوة هذه الدولة العميقة نعلمها جيدا. يعني هذه الدولة العميقية راهي ممتدة الجذور. لماذا نقول هذا الكلام الذي قد يبدو جبانا في بعض عيون بعض شبابنا؟ لأننا نعلم أن إذا أردت أن تأخذ كل شيء فلن تنال أي شيء. ستان ديل. نعم. هذه اتفاقية، هذا أخذ ورد، هذا نعم. يخضع لموازين القوى. نعم. وموازين القوى تقول أن الحراك ليس بيده لا القوى الأمنية ولا القوة الاقتصادية ولا نعم. القوة الإعلامية ولا أي شيء. رغم أنه أستاذ سامحني اسمحوا لي، رغم أنه اليوم راه في الجزائر بقاو زوج مؤسسات وغيرهم إما غير دستورية إما انهارت، اللي هي مؤسسة الجيش ومؤسسة الحراك، أو مؤسسة الحراك يتفرع عنها مؤسسة الجيش والباقي كاع ما كاش. كاين مؤسسة واحدة بقات لم تنهار في الجزائر وهي مؤسسة الشعب. المؤسسة الشعب الذي يمأسس للسيادة. شوف في كلمة واحدة باش نعاود نولي هناك الشرعية والمشروعية. نعم. ليغاليتي ليجيتيميتي. لا ليجيتيميتي راهي جهة الشعب. نعم. ولا ليغاليتي راهي جهة المؤسسة العسكرية. إذا قدرنا نعمل خلطة تجمع بين هذين الأمرين فسوف نحقق مستقبلا باهرا لأمتنا ولشعبنا. نعم نعم إن شاء الله نتمنى ذلك. خليني تفضل في هذه النقطة فقط. لما وصلت إلى أن الشعب قادر يطالب بمحاسبة واسترجاع. شوف علم لا جيستيون دي فول اللي الشعب الجزائري نظن رايح يعيد بحراكه كثير من القواعد في التسيير الجماهير. نعم. والحركات اللي راهي موجودة. شوف كل ما طال الزمن يرتفع مستوى المطالب. لو تم الاستجابة من أول يوم في 22 نعم. أو في 1 مارس كانت الأمور بسيطة. نعم. الآن كلما طال الأمد الشعب رايح يزداد فهما ويزداد يعني إدراكا لي زونجو اللي راهي تواجه. نعم. اللي راهي تواجه الجزائر الاقتصادية والاجتماعية والهوياتية وغيرها من الأمور. وبالتالي واش رايح يدير؟ رايح الشعب يزيد يرفع سقف المطالب. صحيح. ولذلك لو لاحظت في البداية واش قالوا غير قيلونا. نعم. الثانية زادوا قالوا لهم روحوا اخطيونا ما نشوفوكمش. الثالثة واش قالوا لهم؟ واش بداوا يقولوا؟ بداوا يتكلموا على المحاسبة. نعم. هنا الآن شنو هي؟ لازم والله تحاسب. نعم. حلو أو تتحاسب. نعم. الآن لازم ندرك جميعا
بأن الدولة العميقة راهي موجودة. بالمناسبة الدولة العميقة راهي موجودة. أنا دائما ومعاك بالذات لما كنا نتكلم على القضايا المالية وعلى الاستثمار وله ما يجيوش كنا نتكلم على الإدارة المحلية. نعم. أنا نسأل سؤال بسيط ونرجع للجانب الاقتصادي. لو الآن نبدأ ندرس الملفات التي توقفت في السياني كونسي ناسيونال دانفستيسمون، أو الملفات الاستثمارية اللي راهي توقفت عند الولات، نعم، أو الأمور اللي قاموا بها الولات في الثلاث أيام الأخيرة من ذهابهم. هذا كلام طويل جدا ويحتاج منا إلى نقاش أبعد. الشعب لو يدرك هذه الأمور رايح يطالب بأمور أكثر. ولذلك الآن أهم حاجة هو السعي إلى التوافق. نعم. ولذلك أنا نقول المادة 102 تكلم عليها سي علي، نعم هي إجرائية قادر نحيها تماما، صح. ولكن الآن لازم نتوافق جميعا وما لازمش تجي بإن أغريسيون يعني استفزاز، تجي أنا رافض وأنت تجي تقول لي دير. لا يا سيدي. ولذلك احنا امامنا مجالات كثيره اللي لازم تتعدل واللي لازم تصلح. واهم نقطه اللي لازم ناكدوا عليها الان هو التوافق والاستماع الجيد الى الحراك. الاستماع الجيد الى الحراك سهل. انا تبعت لي زاميريكان، تبعت لي زونغلي، تبعت الفرنسيين اللي يستمدوا منهم كثير، تبعتهم. لو يتبعوهم هما يفهموا باللي كاينين الناس في الخارج راهم فهموا الحراك الجزائري ماذا يريد. الحراك الجزائري ببساطة يريد أمرين أساسيين. يريد يا خويا الحرية. أنا أعطيتك صوتك يا سي علي نلقى الصوت نتاعك. نعم. الحرية في الكلام. أنا قلت كلام اللي لا يتنافى مع قوانين الدولة يا خويا لا يتنافى، ما تحاسبنيش عليه، وإذا تحاسبني رجعني للقانون. هذا اللي يحوس على الحرية بجميع مكوناتها. ثم يحول على العدالة الاجتماعية اللي تنطلق العدالة الاجتماعية من تكافؤ الفرص. ثم هذين الراكزتين الحرية والحرية بجزء كل لا يتجزأ. مش الحرية قال تخليني نمشي برك ونلبس واش نحب، لا، الحرية كل لا يتجزأ. نعم. لا يمكن أن في الممارسة بعض الحرية في الممارسة الاقتصادية، في الممارسة الاجتماعية، في الممارسة السياسية، في كل الممارسات. ثم العدالة الاجتماعية أيضا في أبوابها المختلفة. لو هذا الأمر نسمعه مليح عندئذ رايح الاستجابة له تكون، وسيكون لهؤلاء قيمة. أنا نقول لك لو يستقيلون ولو نجد تزاوج كما قال سي علي، نجد تزاوج بين موروثنا القديم الغير مكتوب من بكري. يقول لك احنا عندنا في ديننا في ديننا وش لعن الله أفضل أمرائكم من تلعنونهم ويلعنونكم وخيرهم من يصلون عليكم يعني يدعون لكم وتدعون لهم. يا سيدي نطبق هذا. أبعد من ذلك لا يؤم رجل قوما وهم له كارهون. هذه الإمامة اللي احنا في بعض الأحيان نخليوها سهلة، جيب أي واحد يأم. والإمامة في إدارة الشأن العام، في إدارة المال العام، في إدارة الحدود. وإحنا الآن رانا في واقع مش سهل بالمناسبة. صحيح. واقعنا 7500 كيلومتر حدود برية و1200 أو أكثر 1230 حدود بحرية. ليست حاجة هينة اللي احنا الآن مطالبين أن نستمع جيدا. طيب وننطلق نحو معليش مفهوم. لذلك أنا لا أقدم نظريات بقدر ما راني نقدم الحلول في التوافق وفي الاستماع الجيد وفي الانطلاق نحو بر الأمان إن شاء الله. أستاذ علي حليتيم، الآن هل من ماذا يمكن أن يخاف على هذا الحراك؟ احنا تكلمنا بزاف على الحراك ومجدنا الحراك والحراك ما الحراك هو كأنه الحراك هذا معصوم. أول حاجة أنا أذكر مع الدكتور يحيى جعفري قال بأنه أكبر خطر على الحراك هو ديكتاتورية الشعوب. في تقديرك وش هي المسائل اللي على الحراك أن يتفاداها الآن حتى لا يضيع؟ هو لا خوف على الحراك. لماذا؟ لأنه الحكومة والعصبة الحاكمة الماضية يعني لا زالت ترتكب كثيرا من الأخطاء الشنيعة التي تعطي نفسا جديدا للحراك. أستاذ علي نديروا فاصل ثم نعاودوا نولوا، معليش باش نعطيك الوقت الكافي لتجيب
إذا مشاهدينا الكرام فاصل ونواصل ليحدثنا الأستاذ علي حليتيم على المخاوف أو ما يمكن أن يعني الشيء اللي الحراك ينبغي أن يخاف منه. إذا فاصل ثم نواصل.